السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ اهلا بكم في فيديو جديد النهارده، وهتشوفوا معايا النهارده المفاجأة دي هتعجبكم قوي قوي قوي. جاي لنا هدية النهارده حلوة جميلة كده. طبعا انا كنت يعني جاية من العمرة وكده، وكنت اخده الدور اللي انتوا عارفينه ده، اللي هو بتاع تغيير الجو كده. يعني ما حدش يعلق على الكانولا يا جماعة، الحمد لله انا بقيت كويسة والحمد لله كله تمام يعني. هبتدي بقى ان انا هجيب كيس كده عندي، وهبتدي بقى ان انا اطلع. بصوا بقى جاي لنا الهدية الحلوة دي، بصوا جاي لنا بقى رنجة وجاي لنا فسيخ، بقى حاجة تحفة بجد والله العظيم يا جماعة، جميله قوي قوي قوي. بصراحه حاجه يعني ما شاء الله لا قوه الا بالله، حلوه جدا جدا جدا. الراجل ده بقى الفسيخ بتاعه والرنجه بتاعته تحفه بجد. بصوا ما احنا شايفين كده دلوقتي، انا عندي الرنجه بتاعته، بصوا شكلها عامله ازاي من جوه. ازاي هعرفك ازاي تعمليها من غير لا هتدخن معاكي ولا هتملى عليك البيت دخان ولا اي حاجه من دي خالص. هتنضفي الرنجه كويس جدا ومش هتاخد منك وقت خالص، وفي نفس الوقت كمان هتديكي طعم جميل جدا جدا جدا. تمام يا حبايب قلبي. لو عايزه تعمليها بالطريقه اللي انا هعملها دي اعمليها بيها. لو عايز تعمليها بطريقه تانية للناس اللي هي عندها مثلا الضغط وعايزه تحوش منها تخف منها الملح شويه، انا كنت عملتها قبل كده معاكم على القناه عندي، عم شويتها في الفرن كده بايه، بالطماطم والفلفل والحاجات دي. لو عايزه ترجعي ليها ارجعي لها. بصوا بقول لكم ان هي ما شاء الله فيها سمونيه جامده ازاي، فيها دهن كده ما شاء الله قوه الا بالله. اول مره في حياتي اشوف رنجه فيها دهن حلو قوي كده. شايفين نضفتها كويس جدا، طبعا فيها بطاريق حلوه قوي. بدأنا ان احنا ننضفها كده ونشيل منها اي شوك او اي حاجه. بصوا زي ما انتم شايفين كده اهو، حاجه جميله ما شاء الله لا قوه الا بالله، حلوه قوي هتعجبكم. إيه لو وصلت معايا لهنا بقى، يا ريت ما تنسوش في اللايك والشير وتفعلوا زر الجرس يوصلك كل جديد. ولو اول مره بتشوفيني يا ريت تضغطي زر الاشتراك عشان يوصلك مني كل جديد باذن الله. زي ما احنا شايفين كده بدات ان انا اقطع الرنجه بتاعتي زي ما انتم شايفين اهو. خدت بقى عندي اي طاسه عندك كده، عندك اي طاسه او اي حاجه عندك على النار كده، وابتدي بقى ان انت تحطيها زي ما انت شايفه كده. الرنجه لو طازه يا حبايب قلبي هتعمل معاكم زي ما عملت معايا بالظبط كده. بصوا عملت ازاي، قبت كده لفوق كده، تحسي بقى تعرفي ان الرنجه دي بقى بتبقى طازه تمام كده. بتنضفي بقى اي حاجه منها او اي شوك منها، بس طبعا لازم تقلبيها على الجنب التاني كده اهو. زي ما انتم شايفين كده قلبتها كده اهو. بصوا الرنجه بتاعتنا طازه وجميله وحلوه جدا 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 زي ما احنا شايفين اهو. وده البطروخ بتاعنا برده معاه اهو زي ما انتم شايفين. رنجه جميله جدا يا حبايب قلبي. بعد ما اخدت التشويحه الحلوه دي بدات ان انا ايه، ابتدي ان انا اقطعها كده زي ما انتم شايفين. بصوا ما شاء الله لا قوه الا بالله، بجد جميله جدا يا حبايب قلبي، ومفيش فيها مش مالحه كده ولا اي حاجه، جميله قوي قوي قوي. اي شوكه بقى كانت بتقابلني كده كنت بقى ايه، كنت ببتدي ان انا اشيلها كده بالراحه، بحيث ان هي ايه يعني اللي ياكل يلاقيها مخليه وحلوه قوي كده. طبعا جميله جدا ومش يعني، والعيال هتحب تاكلها لان هي ما كانتش حادقه خالص يا جماعه، كانت جميله جدا. الرنجه دي انا كنت جايباها من عند ابو السيد، بس بصراحه حلوه قوي قوي قوي. اللي هو الايه، بصوا شايفه عامله ازاي، الرنجه جميله جدا جدا جدا. بصوا اهي. هبتدي بقى احط عليها شويه ليمون كده بقى وشويه طحينه لو انت عايزه تحط عليها طحينه، بس للاسف والله انا عيالي مش بيحبوا عليها الطحينه خالص. ده طبعا الفسيخ بتاعنا هنفتحه دلوقتي مع بعض وهوريه لكم اهو. بصوا بقى زي ما احنا شايفين كده ما شاء الله لا قوه الا بالله، حاجه جميله جدا جدا جدا. ده يعني ايه، ده الطبق النهائي المفروض ان انا ما اوريهولكوش كده، لكن انا ايه قلت اشوقكم بقى عشان تشوفوا الفسيخ بتاعنا لما نفتحه كده هتلاقوا شكله عامل ازاي وطعمه حلو قوي قوي قوي. طبعا اي ديكوريشن بقى عندك كده بتعمليه بقى اهو. زي ما احنا شايفين كده انا قطعت خيار كده حلو قوي معاه. بعد كده بقى هنشوف الفسيخ بتاعنا زي ما انتم شايفين. بصوا الفسيخ بتاعنا حلو ازاي، بصراحه يا جماعه حاجه تحفه كده، زبده مزبده كده يا جماعه والله. بصوا بقى ساعه لما فتحنا عليه لقينا فيه ايه، يعني زبده حلوه قوي قوي قوي. شايفين كده الفسيخ الاربع حبايات كيلو ما شاء الله، وكان عنده تاني برضو الحبايتين كيلو والحبايه كيلو. عنده ما شاء الله كل حاجه. الفسيخه الحلوه زي ما انا قلت لك كده. بصي بقى بتلاقيها زي ما يكون مسمنه كده، سمينه خالص من بره كده. انا ببتدي احوش القشر بتاعها زي ما انتم شايفين كده من بره اهو. تمام انا مش بغسله، لان لو غسلت الفسيخ يا حبايب قلبي بحس ان هو زي ما يكون بيزفر منك كده. انا ببتدي ان انا بس احوش القشر بتاعه من بره كده، وبمسحه بقى بمنديل حلو كده، وبعد كده بقى ايه بقوم فتحاه من جوه زي ما احنا شايفين مع بعض كده اهو. بعد كده بقى ببتدي ان انا ايه، بعد ما اخلصه تنظيف خالص كده واوضبه من بره كده، ببتدي بقى ان انا ايه، ان انا اشيل معاكم زي ما انتم هتشوفوا دلوقتي كده الراس بتاعتنا اهو. بصوا انا بس بتايل بس القشر بتاعنا كده عشان يبقى ايه، تبقى المكان نضيف كده وما يجيش في اللحم بتاعنا اي قشر خالص. تمام كده زي ما احنا شايفين اهو. بدات ان انا احش الراس بتاعته، بعد كده بقطعه من عند الديل من تحت كده. بعد كده بقى بقوم جايبه ايه، بقوم فاتحه بقى بالسكينه كده من عند البطن بقى، من عند البطن والديل.
بصوا زي ما احنا شايفين كده بقى اللحمه بتاعتنا عامله ازاي، بجد تحفه تحفه تحفه. شايفين حمرا وحلوه ازاي وسايحه وجميله وحلوه قوي. طبعا انا كان جاي لي يا جماعه اللي هو الاربع حبات كيلو، بس بصراحه كان جميل جدا والله العظيم، حلو قوي قوي. وكان سعره حلو كمان، كان ب 160 جنيه الكيلو، والكبير كان ب 220، بس بصراحه كان حلو قوي. زي ما احنا شايفين كده اهو. بصوا حلوه قوي قوي قوي. شايفين؟ احلى هديه دي بقى ولا ايه؟ والله العظيم احلى هديه جات لنا النهارده. بصوا بقى، طبعا ده اكله المصريين المفضله يا جماعه. ليه بقى؟ لان احنا عندنا بقى المحاشي والكلام ده وكده بيبقى اول يوم، تاني يوم بقى لازم نجيب الفسيخ والرنجه والحاجات دي، بناكلها بقى ايه تاني يوم العيد، تمام كده. وحتى لو انت عندك بقى محاشي لحوم اي حاجه من دي، بتضطر برضو ان انت تسيبيها، ولازم تاكلي حاجه ايه، حاجه حادقه كده تكسري بها الايه، رمضان والصيام اللي احنا كنا صايمينه يا حبايب قلبي كده. بصوا بقى بتبقى بصراحة جميلة جدا جدا جدا، أحلى أحلى فسيخ بقى تاكليه ما شاء الله، ده جميل جدا جدا جدا. شايفين شكله عامل ازاي؟ بدأت إن أنا أعمل له أي ديكوريشن كده يا حبايب قلبي، طبعا طماطم بقى، ليمون، أي حاجة من دي. زي ما احنا شايفين كده دلوقتي أهو. الطعم بقى والشكل جميل جدا وحلو قوي قوي يا حبايب قلبي. تبتدي بقى تحط شويه زيت بقى كده عليه، وتبتدي تحط عليه شويه ليمون كده، وتاكلي بقى ما تشبعيش من حلاوته. وده كان اول طبق فسيخ معانا كده. طبعا احنا خلينا الفسيخه معاكم وعرفتكم ازاي تخلوها. تعالوا بقى نشوف مع بعض هنعمل ايه بقى في الايه، في الفسيخه التانية. الفسيخه التانية برضو هنقشرها نفس ما انا قشرت كده دي. وهبتدي بقى ان انا ايه، ان انا اقطعها من عند الراس بتاعتها كده زي ما انتم شايفين اهو. تمام كده يا حبايب قلبي. وهبتدي بقى ان انا ايه، ان انا هبصوا زي ما احنا شايفين اهو. بقطع الديل بتاعها برضو تاني. بعد كده بقى بسيبها كده ايه، للناس اللي هي بتحب بقى في ايه، يعني عندنا بيحب يمصمص وعندنا بيحب ياكله كده ايه، وهو إيه مخلي. تمام. فانا خليت واحده والتانيه سبتها كده. بصوا شايفين ما شاء الله قوه الا بالله، ما شاء الله لحمتها حمراء وحلوه ازاي، شايفين؟ جميله جدا جدا جدا. نضفي بقى كده اي حاجه فيها ببوز السكينه كده يا حبايب قلبي، او بالمقص بتاعك اي حاجه. نضفي اي حاجه فيها مش كويسه كده، وبعد كده بقى حطها فين، في الطبق بقى، واعملها اي ديكوريشن بتاعك كده اللي انت عايزه تعملي فيها. بس طبعا بتحوش العظميه اللي في النص دي منها، اهو زي ما انتم شايفين كده. وبعد كده بقى بتبقى معانا زي ما انتم شايفين كده، بصراحه يعني حاجه ما شاء الله لا قوه الا بالله، جميله جدا جدا جدا، حلوه قوي قوي قوي. تمام كده يا حبايب قلبي. يلا فين اللايك بتاعك بقى؟ اللي بيحب الفسيخ يا جماعه يعمل لنا احسن لايك كده. تمام كده اهو. ببتدي بقى ان انا اقطعها وانضفها كده، وابتدي ان انا بقى ايه، اي ديكوريشن برضو كده، ونعمله فيها برضو شويه ليمون، شويه فلفل، اي حاجه عندك ايه عايزه تعملي بيها بقى، زي ما احنا شايفين كده شويه خيار. اي حاجه بقى اعملي بيها ديكوريشن حلو كده يفتح النفس العيال وهم بياكلوا كده معانا اهو. بصوا بقى، تعالوا بقى نشوف منظر الاكل بتاعنا كده بعد ما خلصنا وظبطناه كده. طبعا احنا عملنا بطاطس برضو معاه، وعملنا معاه او شويه زيت بقى كده حلوين كده على الرنجه، وشويه زيت برضو كده هنا. تمام كده. وما عندنا برضو لو انت عايزه تحطي بقى على الرنجه بتاعتك شويه طحينه كده بتبقى حلوه برضو، زي ما احنا شايفين كده اهو. بصوا بصراحه كان الاكل يفتح النفس يا حبايب قلبي، يا حبايب قلبي، وكان حلو قوي قوي زي ما انتم شايفين اهو. عندي دلوقتي بقى الليمون بتاعنا كده، نبتدي بقى نكتر الليمون بقى في الايه، في الفسيخ بتاعنا، عشان يبقى له طعم حلو كده يا حبايب قلب اهو زي ما انتم شايفين كده. بصوا بقى اهو. انا مش عارفه اللي كان حاطط البصلايه دي هنا مين فحبيت ان انا اشيلها يعني ايه، واجيب واحده تانية بقى تكون ايه بقى يعني ايه، حلوه كده. تمام اهو. بدأنا بقى كده. بصوا زي ما انتم شايفين كده البصل بتاعنا الاخضر بقى، طبعا لازم لازم مع الفسيخ البصل الاخضر اهو. تمام كده حلو قوي. لو وصلت معايا لهنا بقى يا ريت ما تنسوش في اللايك والشير وتفعلوا زر الجرس ويوصلك كل جديد مني. وزي ما انت شايفه دلوقتي كده الاكله بتاعتنا الحرشه الحلوه دي كده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش في اللايك والشير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.